نعود إلى الأسئلة حفظكم الله معالي الشيخ عبد الله بارك الله فيكم. هذا يسأل يقول: بالنسبة لمن أراد الأضحية ماذا عليه في 10 ذي الحجة من سنن؟ يا أحبابي، الذي يريد الأضحية نوعان. النوع الأول من يريد أن يضحي عن أبوه وعن أمه وعن جده وعن جدته أو عن أحد من الناس، هذا لا يمسك. هذا الأمر الأول أخذناه. اثنين، من أراد أن يضحي عن نفسه عن أهل بيته فيمسك. الذي يشتري الأضحية، الأب أو المرأة إذا كانت اللي بتضحي تمسك، وهذا الإمساك سنة، يعني يستحب أن يمسك لينال الشعر نصيبه من الأجر، لكن هذه السنة الناس يعطونها أكبر من حجمها. يعني من الغرائب الآن بعض الناس يقول أنا ماني بمضحي، ليه؟ قال بحلق لحيتي، فيجتمع عليه ذنبان: ذنب حلق اللحية وذنب عدم الأضحية. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الأضحية: من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. ولهذا ابن تيمية رحمه الله ورواية عن الإمام أحمد ومذهب الحنفية يقولون بأن الأضحية واجبة على المسرين، ويستدلون بهذا الحديث، ويستدلون أيضا بحديث آخر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: على أهل كل بيت أضحية، فيا أحباب الآن لماذا نترك هذا من أجل ذا؟ هذا المشكلة، هذه وسوسة شيطان. يعني عندك حسنة واحدة، عندك سيئة واحدة، لكن كونك تقول لا أنا بحلق لحيتي وأنا نبرحنا. طيب لا إذا ما ضحيت يعني جاز حلق اللحية ما يجوز. فهمتم ولا لا؟ فهذا الأمر الذي ينبغي لنا يا إخواني أن نتأمل فيه. ونشوف الآن من الآن والناس الآن بادين: أنا حلقت رأسي، والحرم أنا مشط شعري. يا إخواني الحرمة أيضا تمشط شعرها وتسرح برفق. فهمتم؟ فإذا سرحت المرأة برفق فلا بأس بذلك. وأغرب حادثة مرت علي أن امرأة مدرسة أرادت أن تضحي فمنعت زوجها من النوم معها. مضى 5 أيام 6 أيام 7 أيام اشتكاها، قال: يا شيخ منعتنا. وش منع؟ قال: والله ما عاد تنوم معي، تقول بضحي. ما لها دخل يا إخواني، والله ما لها دخل.